بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الجمع الثالث للقرآن والكتابة الثالثة التي حصلت للقرآن في زمن عثمان رضي الله عنه وأرضاه، وهي التي موجودة بين أيدينا المصحف القرآن، هذا بجمع عثمان رضي الله عنه وأرضاه. وسنأخذ تفاصيل هذا الجمع. الأول، ما هي القصة التي حصلت وبسببها جمع القرآن؟ وردت كذلك هذه القصة في البخاري عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن حذيفة بن اليمان قدم على عثمان، وكان يغازي أهل الشام في فتح إرمينية وأذربيجان. انظر الآن، إرمينية هذه في الشام، وأذربيجان تعرفونها، هذه فتحت من زمن عثمان رضي الله عنه وارضاه اليوم. طيب، مع أهل العراق، فأفزع حذيفة اختلافهم في القراءة، فقال حذيفة لعثمان: يا أمير المؤمنين، أدرك هذه الأمة قبل أن يختلفوا في الكتاب اختلاف اليهود والنصارى. انظر قصة جمع أبي بكر، من الذي ذهب إلى أبي بكر واقترح عليه صاحب الفكرة؟ عمر. هنا من؟ حذيفة. وأيضا بسبب إيش؟ كذلك في فتوحات وعمل وجهاد. عمل الصحابة رضي الله عنهم حياتهم جهاد بالعلم، جهاد بالعمل، جهاد بالأخلاق، جهاد قتال الكفار، جهاد ضد الظالمين، جهاد ضد المبتدعة، جهاد ضد أهل الأهواء، جهاد ضد أهل الشبهات، جهاد ضد أهل الشهوات. طيب، فأرسل عثمان إلى حفصة أن أرسلي إلينا بالصحف ننسخها في المصاحف ثم نردها إليك. فأرسلت بها حفصة إلى عثمان. هذه حفصة ابنة من؟ عمر. هي التي المصحف أبي بكر كان عند أبي بكر، لما مات صار عند عمر، لما مات صار عند حفصة ابنة عمر. فهنا في زمن عثمان أرسل إلى حفصة أن أرسل إلينا بالصحف التي كتبها أبو بكر ننسخها في المصاحف ثم نردها إليك. فأرسلت بها حفصة إلى عثمان، فأمر زيد بن ثابت. انظر مرة أخرى، صاحب اختصاص: إنك رجل شاب عاقل لا نتهمك، وقد كنت تكتب الوحي لرسول الله صلى الله عليه وسلم. تزكية عظيمة من أبي بكر لزيد. فهنا عثمان أيضا استعان به، وعبد الله بن الزبير وسعيد بن العاص وعبد الرحمن بن الحارث بن هشام، فنسخوها في المصاحف مرة أخرى، نسخوها في المصاحف. وقال عثمان للرهط القرشيين الثلاثة: إذا اختلفتم أنتم وزيد بن ثابت في شيء من القرآن، وفي رواية في عربية من عربية القرآن، فاكتبوه بلسان قريش، فإنما نزل بلسانهم. ففعلوا، حتى إذا نسخوا الصحف في المصاحف رد عثمان الصحف إلى حفصة، وأرسل إلى كل أفق بمصحف مما نسخوا، وأمر بما سواه من القرآن في كل صحيفة أو مصحف أن يحرق. طيب، هذه هي القصة التي وقعت في زمن عثمان، وجعل عثمان رضي الله عنه يكتب القرآن مرة ثالثة، وما حصل بعدها كتابة أخرى. نفهم من الكتابة بغير الطريقة التي كتب فيها أبي بكر، ولا ما بداعي، ليس نسخا فقط. وكذلك أبو بكر لما كتب بغير الطريقة التي كتب فيها النبي صلى الله عليه وسلم، وإلا ليس مجرد نسخ، جمع في مكان واحد، ستأتينا الفروق. طيب، من هذا الحديث الذي في البخاري نأخذ مسائل. المسألة الأولى: من هو صاحب فكرة الجمع؟ المشير حذيفة رضي الله عنه وأرضاه، حذيفة بن اليمان. واضح من هذه القصة، لكن في احتمال آخر هم ذكروه في الكتاب، لكن الحديث الآن الواضح أن حذيفة ابن اليمان هو الذي اقترح، وبسبب اختلاف الناس في البلدان التي فتحت في القراءة. واحد يقول قراءتي أحسن من قراءتك، وفلان يقول قراءتي أحسن من قراءتك. فأفزع حذيفة هذا الاختلاف، أفزعه، فذهب إلى عثمان وقال له: هو هذا القول هو المشهور وهو المعروف وهو المعتمد، أن حذيفة بن اليمان هو صاحب الفكرة. وهنا في الكتاب ذكروا قول آخر
وهو عثمان بن عفان رضي الله عنه، وهم رجحوه، لكن في الاختبار النهائي الراجح حذيفة. إذا قيل لك من صاحب الذي أشار تكتب حذيفة، تعرف أن هنا في ذكروا قول آخر في الكتاب هو الذي رجح، لكن ما اعتمدته لجنة الاختبار الموحد بعد ذلك أن لا، على حذيفة، على المشهور، ما يريدون الطلبة أن يتشتتوا، المشهور هو حذيفة، لأن في روايات أخرى تدل على أن عثمان رضي الله عنه هو صاحب الاقتراح، لكن المشهور لا، صاحب الاقتراح كما في البخاري هو حذيفة رضي الله عنه. طيب من هو الآمر بالجمع الذي أمر؟ عثمان رضي الله عنه وأرضاه. من الذي نفذ الفكرة؟ زيد بن ثابت ومن معه. صارت مثل لجنة الآن، لجنة، رئيس هذه اللجنة إن صحت هذه العبارة زيد بن ثابت رضي الله عنه، وهو من الأنصار، ومن قريش عبد الله بن الزبير وسعيد بن العاص رضي الله عنه، ومن التابعين ليس من الصحابة القرشيين عبد الرحمن بن الحارث بن هشام. طيب، هذه اللجنة الرئيسية كما قيل، لكن يوجد روايات أخرى تدل على أن يوجد أناس آخرون كتبوا ودخلوا في المشاركة في الكتابة، لهذا قالوا القسم الثاني، القسم الأول جعلوه اللجنة الرئيسية هؤلاء الأربعة، لكن اللجنة الثانية أو القسم الثاني هم أناس ساعدوا اللجنة الرئيسية، فمن الصحابة أبي بن كعب وأنس بن مالك، عبد الله بن عباس، عبد الله بن عمر، عبد الله بن عمرو بن العاص، وأنس بن مالك القشيري، وليس أنس بن مالك المعروف، لا هذا آخر، أنس بن مالك القشيري رضي الله عنهم، وليس أنس بن مالك بن النضر الأنصاري خادم الرسول صلى الله عليه وسلم. ومن التابعين مالك ابن أبي عامر جد مالك بن أنس، وكثير ابن أفلح، هؤلاء أيضا ساعدوا اللجنة الرئيسية. وقال ابن حجر في فتح الباري أن هناك أكثر من 4 وتتبع بعضهم، وهنا في الكتاب جزاهم الله خيرا حاولوا أن يتبعوا جميع الروايات وخرجوا بهذه الأسماء. النصوص التي تدل على ذلك عن محمد بن سيرين أن عثمان بن عفان جمع 12 رجلا، انظر هذا في عند ابن أبي داود في المصاحف وإسناده صحيح إلى ابن سيرين، قالوا فهو منقطع بين ابن سيرين وعثمان. أن عثمان بن عفان جمع 12 رجلا من قريش والأنصار فيهم أبي بن كعب وزيد بن ثابت وسعيد بن العاص، الأربعة المذكورين في البخاري ما هي اللجنة الرئيسية. طيب، ما أسباب اختيار زيد؟ بنفس الأسباب التي ذكرت، الجمع الأول، هو المسؤول عن الجمع في زمن أبي بكر الصديق، لأنه من أتقن الحفظة، لأنه شهد العرض الأخيرة، لأنه يعرف الكتابة، قد كنت تكتب الوحي لرسول الله صلى الله عليه وسلم، لأنه صاحب ديانة وعقل وثقة. طيب، هذا زيد بن ثابت. أسباب اختيار سعيد بن العاص، قالوا لأنه كان فصيحا وبليغا في لهجته، حتى أتت الرواية عن مصعب بن سعد أن عثمان قال أي الناس أعرب، وفي رواية أي الناس أفصح، فقيل سعيد بن العاص. وعن سعيد بن عبد العزيز أن عربية القرآن أقيمت على لسان سعيد بن العاص بن سعيد بن العاص بن أمية، لأنه كان أشبههم لهجة برسول الله صلى الله عليه وسلم. طيب، أسباب اختيار القرشيين 3 الذين كانوا مع زيد بن ثابت لفصاحة لهجتهم، لأنهم من أهل قريش والقرآن نزل بلغة قريش، للرجوع إليهم عند وقوع الاختلاف. طيب، ما السبب أن زيد عليهم إلى 12 رجلا؟ زيادة توثيق وزيادة تثبت وزيادة تدقيق وإتقان، وحتى يعاونوا بعض، وتعاونوا على البر والتقوى. الأمر إذا فعلته وأنت لوحدك ربما يشق عليك، لكن إذا تعاوننا جميعا يسهل. طيب، أسباب ودواعي الجمع العثماني، لماذا جمع عثمان مرة أخرى القرآن مع أنه كان مجموع في زمن أبي بكر؟ لماذا؟ قصة أخذناها. عند الفتوحات الاختلاف، بسبب الاختلاف،
الاختلاف في القراءة حتى ضلل بعض الناس بعضا، وحتى خطأ بعض الناس بعضا. وأتت في الروايات يعني بعضهم يقول قراءتي أحسن من قراءتك، وهذا يكاد أن يكون كفرا، أتى في بعض الروايات هكذا. فجمعوا القرآن على مصحف واحد، على قراءة واحدة. كان القرآن أنزل على 7 أحرف. ما هي الأحرف ال7؟ مسألة خلافية طويلة الذيل عند أهل العلم، لكن من الأقوال القوية فيها أنها 7 لهجات مختلفة القرآن أنزل عليها، مثل هلم، تعالى، ائتي، أقبل، كلها بمعنى واحد لكن بحسب لهجات. أول ما أنزل القرآن حتى يسهل على الناس أنزل على 7 أحرف. في زمن عثمان رضي الله عنه اقتصروا على حرف قريش، وجعلوا اللهجات الأخرى لأنها صار بسببها اختلاف وكل واحد يخطئ الآخر، لا، قالوا نقتصر على لغتي وعلى لهجة قريش. فالقرآن الآن على حرف واحد، والقراءات ال7 ما لها علاقة بالأحرف. طيب، تاريخ هذا الجمع متى كان؟ كان في أواخر عام 24 من الهجرة وأوائل عام 25 من الهجرة، من باب التقريب 25 من الهجرة. تذكرون في زمن عثمان، في زمن أبي بكر متى كان؟ أحسنت، سنة 12. هنا في السنة 25. طيب، في السنة 25 قال نسخ المصاحف. طيب، كم نسخة كتب عثمان رضي الله عنه؟ عثمان قال خلاص في اختلاف، سنكتب القرآن كتاب واحد على حرف واحد، ثم نجعل نسخ من نفس الكتاب ونأمر المسلمين أن يحرقوا ما عداه من المصاحف حتى ننزع الخلاف. طيب، كم نسخة كتب؟ أول شيء كتب نسخة واحدة، بعدها كم نسخ منها وأرسلها للأمصار؟ اختلف، قيل 4 نسخ، قيل 5، قيل 6، قيل 7، قيل 8. أشهر هذه الأقوال كما ذكر عندكم في الكتاب 3 أقوال. القول الأول أنها 4 نسخ، النسخة الرئيسية عند عثمان رضي الله عنه، ثم 3 نسخ زيادة إلى الكوفة والبصرة والشام. هذا قول أبي عمرو الداني، واختاره القرطبي والشاطبي أنه 4 نسخ. القول الثاني أنه 5 نسخ كال4 الأولى مع زيادة نسخة إلى مكة، وهذا قول السيوطي، واختاره ابن حجر في فتح الباري، واختاره القسطلاني. القول الثالث أنه 7 نسخ كالقول الأول مع زيادة مكة واليمن والبحرين، وهذا الذي رجحوه هنا في الكتاب أنه 7 نسخ. أي قول من هذه الأقوال أمر يسير، المهم أن نفهم أنه كتب نسخ متعددة، ليس كأبي بكر رضي الله عنه كتب نسخة واحدة، لا، نسخ متعددة، قيل 4 وقيل 5 وقيل 6 وقيل 7 وقيل 8، لكن هنا الذي رجحوه في الكتاب 7 نسخ، وهو قول أبي حاتم السجستاني، واختاره مكي ابن أبي طالب، ورجحه ابن كثير. طيب، بعد ما أرسلوا النسخ، عثمان رضي الله عنه أرسل النسخ إلى الأمصار، مكة والشام والبصرة والعراق والبصرة والمدينة وكذا. ماذا أمر؟ أمر أن يرسل مع كل نسخة قارئا للقرآن حتى لا يحصل اختلاف مرة أخرى، نسخة من المصحف مع قارئ للقرآن. فأرسل الخليفة رضي الله عنه وأرضاه قارئا مع النسخة ليقرئ القرآن الموافق لهذا الرسم العثماني. والحكمة من ذلك لتجتمع الكتابة والقراءة مع كل مصحف مرسل إلى البلاد والآفاق، فيوجد المصحف المكتوب والمقروء، وفي ذلك مزيد من التثبت والإتقان والحفظ لكتاب الله، وأيضا مزيد طرد للاختلاف وأسباب الاختلاف. فأخذ التابعون في هذه البلدان هذه المصاحف مع قارئ أتى معها، وتلقوا هذه القراءة من هذا القارئ ومن المصحف، وكتبوا ونسخوا من هذه القراءة. طيب، عندهم مصاحف كان أمر عثمان رضي الله عنه بالتخلص منها، سواء بإحراق، بإتلاف، بأي طريقة من الطرق. لهذا قالوا إحراق المصاحف المخالفة للمصحف العثماني. بعد إتمام المشروع أصدر الخليفة عثمان رضي الله عنه أمرا بإزالة وإتلاف كل ما سوى المصحف الإمام. المصحف الإمام يعني الرئيسي
الذي عند عثمان رضي الله عنه، والذي نسخ منه 4 5 6 نسخ، ونسخه الموزعة على الأمصار مما بقي من الصحف أو المصاحف في البيوت والدور والمساجد، وذلك بحرقها أو محوها وغسلها وغيرها من طرق الإزالة، وإلزام المسلمين بالمصحف المجموع في عهده رضي الله عنه قطعا للخلاف والنزاع. ولا يستنكر أحدكم، أو ربما يأتي واحد ويشبه يقول كيف الصحابة أمروا بإحراق المصاحف والقراءات الأخرى، أنزل القرآن على 7 أحرف، كيف الآن لا نعرف إلا حرف واحد، كيف الصحابة فعلوا ذلك؟ هذا الرد عليه، أول شيء الرد الأول أن أنزل القرآن على 7 أحرف، لماذا؟ تسهيلا للأمة، رخصة. فإذا أدت هذه الرخصة وهذه التسهيل إلى الاختلاف والتنازع والتضليل والتكفير والتفسيق، نترك هذه الرخصة ونأخذ حرفا من هذه الرخصة حتى تأتلف القلوب. هذا واحد. الأمر الثاني أن الصحابة رضي الله عنهم والمسلمون في وقتهم أجمعوا على هذا الفعل ولم يخالف أحد، إلا ما يذكر من مخالفة ابن مسعود رضي الله عنه وأرضاه. وأيضا قال ابن كثير أنه ثبت عنه أنه تراجع وصار مع المسلمين. وأيضا ابن مسعود خالف ليس لأن عثمان بن عفان رضي الله عنه جمع المصحف في مكان واحد، بل لأنه لم يختر في اللجنة التي جمعت، فكان يرى نفسه صاحب أهلية رضي الله عنه أكثر من أصحاب اللجنة، لهذا اختلف معهم، وإن لم يختلف لأصل الفكرة توحيد الأمة على القرآن. هذه فكرة بإجماع الأمة أنها صحيحة. ومثالها مثال أذكر كأن هذا ابن القيم ساق هذا المثال، أن لو عندك أنت عدة طرق تؤدي إلى البيت، فصار بسبب هذه الطرق الكثيرة مثلا عندك 5 طرق تؤدي إلى بيتك، بسبب هذه الطرق ال5 صار في تصادم سيارات، صار في مشاكل، صار في كذا، فقررت الحكومة أن تلغي 4 طرق وتجعل طريقا واحدا أسهل في الوصول. هل يوجد مشكلة؟ بالعكس، مصلحة. هكذا هذه 7 طرق لقراءة القرآن، فأدت إلى بعض المفاسد والاختلاف، فاقتصر الصحابة رضي الله عنهم وأرضاهم وأجمعوا على التزام طريق واحد، وهو حرف قريش وإحراق المصاحف المخالفة للمصحف العثماني. جاء في رواية أنس في صحيح البخاري: وأمر بما سواه من القرآن في كل صحيفة أو مصحف أن يحرق. وفي رواية أخرى عن أنس أنه قال: وأمرهم أن يحرقوا كل مصحف يخالف المصحف الذي أرسل به، فذاك زمان حرقت فيه المصاحف بالعراق بالنار. وقال علي رضي الله عنه: لا تقولوا لعثمان في إحراق المصاحف إلا خيرا، يعني لا تتكلموا بعثمان في هذا من فضائله رضي الله عنه أن وحد الأمة على كتابها. وعن مصعب بن سعد ابن أبي وقاص قال: أدركت الناس متوافرين حين حرق عثمان المصاحف فأعجبهم ذلك، وقال: لم ينكر ذلك منهم أحد. وهذا أخرجه أبو عبيد في فضائل القرآن، وهذا يدل على الإجماع على هذا الفعل الذي وحد الأمة. ويكون بهذا أخذنا جمع القرآن في 3 مرات، في زمن النبي صلى الله عليه وسلم بالتفصيل، في زمن أبي بكر رضي الله عنه بالتفصيل، في زمن عثمان رضي الله عنه وأرضاه. نختم بالفروقات. ما الفرق بين جمع النبي صلى الله عليه وسلم للقرآن وأبي بكر وعمر؟ هنا انظر صفحة 270 271 وضعوا جدولا فيه الفروقات. الزمن الجمع النبوي سموه الجمع النبوي والجمع البكري والجمع العثماني، وذكروا 15 فرقا. الزمان الجمع النبوي في العهد النبوي، أما الجمع البكري يعني أبي بكر الصديق في السنة 12 من الهجرة. الجمع العثماني في السنة 25. طيب لا خلها هي آخر 24 وبداية 25 من باب التسهيل. أنا أقول لكم 25 باب التقريب يعني. طيب ما المدة في جمع المصحف في العهد النبوي؟ مدة نزول الوحي 23 سنة. أما المدة في المصحف أبي بكر عام 1. في زمن عثمان لم تذكر المدة، لا نعلم. طيب ما السبب في جمع النبوي؟ حفظ القرآن وتبليغه للناس. طيب في جمع أبي بكر رضي الله عنه الخوف من ضياع القرآن لموت كثير من الحفاظ.
الجمع في زمن عثمان، الاختلاف الواقع في المصاحف. طيب ما الهدف من الجمع النبوي؟ قالوا كتابة المصحف كاملا في الصحف. في مصحف أبي بكر قالوا جمع القرآن كاملا في مصحف واحد، ليس فقط مجرد الكتابة في أدوات متفرقة، لا، في مصحف واحد في مكان واحد. الجمع العثماني، المصحف العثماني، توحيد المصحف على رسم واحد، على حرف واحد، على حرف قريش. طيب من هو صاحب الفكرة أو المشير في زمن النبي صلى الله عليه وسلم؟ هو الرسول صلى الله عليه وسلم الذي أمر. في زمن أبي بكر الصديق عمر رضي الله عنه، في زمن عثمان بن عفان حذيفة رضي الله عنه هو المشهور. طيب من الآمر بالجمع في المصحف الجمع النبوي؟ النبي صلى الله عليه وسلم. في زمن أبي بكر أبو بكر، في زمن عثمان هم الذين يأمرون، أولياء الأمور. طيب المنفذ الجمع النبوي من الذي نفذ؟ كتاب الوحي، تذكرون 25 واحد. ومن أشهرهم قلنا زيد بن ثابت. وأيضا كتاب الوحي من أبرزهم وأشهرهم؟ قلنا الخلفاء الراشدون، تذكرون. طيب وفي زمن أبي بكر زيد بن ثابت، وفي زمن عثمان لجنة رئيسها زيد بن ثابت رضي الله عنه وأرضاه. وجود المصحف، هل كان يوجد مصحف في زمن النبي صلى الله عليه وسلم؟ لا يوجد. في زمن أبي بكر نعم، لكن مصحف واحد، وهو في زمنه أول مرة في زمن أبي بكر يطلق على القرآن المصحف، ما كان قبل ذلك. لما جمعوا الصحف قال أبو بكر التمسوا له اسما، فقيل نسميه السفر، نسميه كذا، نسميه كذا، نسميه المصحف، قالوا مصحف فسموه المصحف، فلم يعرف هذه التسمية إلا في زمن أبي بكر رضي الله عنه وأرضاه. في جمع عثمان جمع المصحف موحد الرسم وسمي المصحف الإمام. طيب نسخ، العدد النسخ ما يوجد في زمن النبي صلى الله عليه وسلم. في الجمع النبوي لا يوجد أصلا نسخ، يوجد أدوات متفرقة. أما في الجمع مصحف أبي بكر نسخة واحدة. الجمع العثماني قيل 4 وقيل 5 وقيل 7، ورجحوا في الكتاب 7. قالوا الإلزام بالمصحف، الجمع النبوي لم يلزم بما كتب، لا، كل من تلقى من الرسول صلى الله عليه وسلم موضوع واسع. وفي زمن أبي بكر الصديق رضي الله عنه أيضا لم يلزم به، لم يلزم بما كتبه أبو بكر. لكن الجمع العثماني عثمان رضي الله عنه ألزم المسلمين وأمر بحرق ما سواه تحقيقا لتوحيد الصف وجمع الكلمة. ترتيب الآيات كله مرتب في زمن النبي صلى الله عليه وسلم، في زمن أبي بكر، في زمن عثمان. ترتيب السور كان في زمن الرسول صلى الله عليه وسلم غير مرتب لعدم وجود مصحف. في زمن أبي بكر رضي الله عنه مختلف فيه، قيل مرتب وقيل غير مرتب، وقيل مرتب اجتهادي باجتهاد من الصحابة، وقيل توقيفا، ورجح هنا أنه توقيفي. في زمن عثمان رضي الله عنه مرتب السور كما هي موجودة الآن عندنا. طيب النسخ كم نسخة؟ في زمن الرسول عليه السلام وأبي بكر ما يوجد نسخ كثيرة، أصلا في زمن السلام ما يوجد نسخ لأن متفرقة الأدوات، أو لا ليس النسخ هنا، وقوع النسخ. تذكرون النسخ رفع حكم متقدم بحكم متراخي عنه، مثل ما قلنا نسخ عدة المتوفى مثلا والشيخ والشيخة إذا زنيا فارجموها البتة. هذا النسخ كان في زمن الرسول صلى الله عليه وسلم في آيات مكتوبة وهي منسوخة الآن لم تشطب. قالت عائشة رضي الله عنها كان فيما أنزل من القرآن 10 رضعات يحرمن فنسخنا ب5 معلومات وهن فمات النبي صلى الله عليه وسلم وهن مما يتلى من القرآن، يعني ما يدرون أنه نسخ. قال وقوع النسخ في الجمع أبي بكر رضي الله عنه لم يقع النسخ فيه لاستقراء القرآن، وأيضا يعني لم يكتب المنسوخ في زمن أبي بكر رضي الله عنه. في جمع أبي عثمان لم يقع المنسوخ. التقسيم بالأجزاء والأحزاب قالوا في الجمع النبوي لا يوجد، والجمع أبي بكر لا يوجد، وجمع عثمان لم يوجد في المرحلة الأولى، ثم قسم بعد ذلك إلى أجزاء وأحزاب وأرباع. أول ما كتب لم يوجد هذا. آخر مسألة الضبط والشكل، هل كان مضبوط بالحركات وكذا؟ في زمن الرسول صلى الله عليه وسلم خلا من الضبط والشكل، وأيضا في زمن أبي بكر الصديق، وأيضا في زمن عثمان بن عفان ما يوجد في بدايته، لكن بعد ذلك
ضبط المصحف وكتب بالحركات. أسأل الله سبحانه وتعالى لي ولكم العلم النافع والعمل الصالح، والحمد لله رب العالمين.